هسه امس شايفه بورور لهمتي، انا ما عارف. يا اخي وروروا لعثمان عمليات، وروروا ل deceased man. يلا طلعت رسالة للقائد محمد حمدان. يا هو مدفون، مدفون دفن الكيبل. وده كان بقدر بطلع كان قال لكم كفاية يا اوربان. والله زول ده انزاد، ده ما في زي ونعيم زي الفوتوشوب اللي بيجيبوهم لك في الشوارع، بيحطوا لك صور، بيجيبوا لك في الميديا، ده ما تصدق يا ولد ابوك. ويعمل لك شنو؟ هو كان بقدر بعمل حاجة كان عمل لنفسه ما قده. اول زول في تاريخ العالم اجمع، مش تاريخ افريقيا ولا تاريخ السودان، تاريخ العالم اجمع، اول متمرد، ها قوته البدبوه التمرد 400 ألف جندي. أول زول في التاريخ ده اتمرد على دولة بقوة قوامه 400 ألف جندي، وأول زول زايد لنفسكم براكم. ها؟ بعدين الليلة عندكم كلام بتجي ترسلوا. أنا داير أسأل ولا أول حاجة ولدنا في داتولوس ده، أول حاجة اسمه منو؟ اسمه جعاب النملة، الدردم يا جعاب النملة والترس قريبي. شوف يا أخوي شغلة ده بالنص نص وبين بين ما ينفع. فيه ظلم، اي فيه ظلم، فيه عنصرية، اي فيه عنصرية. عينك فوق وتركب فوق يا جماعة. القضية دي كيف؟ فوق عنصرية، فوق الظلم، فوق كمان نرفعوا ناسكم، نرفعوا ناسنا، بس فوق اي شيء. تقبل تقعد، ما تقبل اي عم يا اخي، اي قرد يطلع شجرته. ما كل دقيقة يا اخي تجوا زيتون هذا يا راجل. الانترنت ده منشطنا بقروش امحاتكم. ها الا انت الرسالة لمحمد حمدان تقول الرسالة لسيد القائد، وقائدكم ده كان مركبين له سماعات بتاعت organ، ها بتاعت sound عديل، ما بسمع رسائلكم ده كله. كل ثانية دعامي واحد من ميور مظلوم ده لي رسالة، ورسائلكم تافهة زيكم يا تافهين يا عيال التافهين انتم. هسه في زول بيرسل لرئيس جمهورية رسالة بقول له قال يا امك هناك اكلوا جمل واننا اكلنا دقيق، قال ادونا شويل دقيق، قال ها وده الظلم. يعني انت ظلموك بس شوال دقيق وديلك اكلوا لحم، يعني شغلك ده انت دخلان ساكت، انت زول دخلان ساكت. رديات الليلة هم ياكلوا الجمل انت تاكل الدقيق، بكره هم ياكلوا الدقيق انت شنو الدخل؟ انا والله المجموعة 66 وانا والله الجاهزيه يا اخي. انا هنا ما ممكن يا اخي مع المجاميع الباكيه، يعني هنا ينطونا لنا باخه بتاعت بنزين وحدي وهم ينطون باختين. يعني مشكلتك باختين وباخه، وده قال مشكلته شوال دقيق، وده كله كم؟ اهلنا سلامات، اهلنا سلامات. ابردوا جوج يوم ده قال انتوا عمبايات مشيتوا خنقتوا طقطقتوا جانا ده شردتوا وديتوا لنا تشط. اهلنا سلامات تطلعوا كلكم تقولوا قال علينا ما عندنا حق السفر، عشان كده ناشدناك يا عبد الرحيم. تقولوا ما عندكم حق السفر تسافروا الليبي جايين تشاكلوا معكم. المشاكل ذات في افريقيا ده امكانيات ترى. مشاكل ذات امكانيات. انت قبل ما تقوم بلولو زي ده لازم تعرف كمية الدكاترة في القبيلة ذاته كم، كمية الممرضات كم، ها الشاشة اللي عندكم بكفي كم جريح، امكانية القبيلة ذاته قدر شنو تقدروا تعالجوا كم. يعني انت كلكم كده دخلتوا بثقة لولو ساكت، انا هنا ضد الكيزان، انا ضد الفلول، وانا هنا مع احمد حمدان دقلو، احمد حمدان دقلو الليبي ما قادر يعالجوا لكم، وانتم ما عندكم امكانية تعالجوا الليبي. يعني كده لقد توقف الحياة يا عبد الرحيم دقلو، ما انتم ما عندكم امكانيات تسافروا. لا جديد انا الليلة ده عبد العزيز نتحلى بهم انبايات الحركة الشعبية، نتحلى بكم بعد شوية. انتوا نتحلى بكم في الاخير، انتوا نتحلى بكم في الاخير، انتوا نتحلى بكم في الاخير. الليلة طبعا نقول لعبد الواحد التحية له. يا لين نبي لكم انتوا كمان ذاتوا، انتوا ذاتكم بقوا كرهتونا يا اخي.